السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ وياكم فراس جيم بلاي، ورجعنا لكم بحلقة جديدة من سلسلة تختيم المهام الرئيسية للعبة العملاقة فول اوت 4 او السقوط الجزء الرابع. وصلنا وياكم بالحلقة السابقة انجزنا اول مهمة لجماعة الانستوت اللي استعدنا سنث كان مهزوم من الانستوت، طبعا ما كان يعرف انه هو سنث. و اجينا لهنا طبعا كالمعتاد، من تاخذ المهمة ترجع باي مجموعة كنت، من تاخذ المهمة ترجع الى اللي انطاك المهمة او المسؤول عن المهام. وهنا عندنا هو شان، واخذنا انطيناه معلومات كاملة. وايضا عندنا المهمة الثانية واللي هي يعني راح تحدد ما اذا انت تريد تبقى ويا جماعة الانستوت او جماعة براذر هود اوف ستيل او المينت مان، انت اللي راح تقرره. خلينا ناخذ المهمة. قبلها خلينا نعالج دمنا. خلينا نروح نحكي ويا شان، شوفه هو مكان هنا، خط الاصفر هذا. Hello, Father. Tell me. I try and talk it out, see if things can be resolved peacefully. An admirable goal. And yet we find ourselves in a situation where something more significant must be done. The group that calls themselves the Railroad have acquired several synths from the Institute. Synths that had gone missing in recent months. They no doubt mean to free these synths, in their delusion that synths are somehow sentient beings. You've been in contact with the Railroad, so you're aware of their misguided beliefs. They mean well. They're only doing what they think is right. You dealt with Libertalia. That's the result of their selfish, short-sighted plan. Usually they are a minor nuisance, but lately they have become more emboldened. I'm afraid we've reached the point where a response is necessary. We have learned the current location of these synths, and need to reacquire them before the Railroad can hide them. Sounds pretty simple. Hopefully, yes. But it's important that we act on this soon, before the Railroad has any indication we've tracked them. We also don't want the Brotherhood of Steel getting wind of the presence of the synths. That would only complicate matters. I'll act quickly. You can count on me. You'll have a contact waiting for you just outside Bunker Hill. Good luck. ومثل ما شفتوا ايضا استعادت مجموعة من السنث. طبعا هو يقول ريل رود هم اللي اخذوهم او خاطفيهم وحاجزيهم، وطلب عدم يعني اعطاء خبر الريل رود ولا براذر هود اوف ستيل. لكن انت تحتاج الان تقرر اما ان تبقى مع الانستوت او تبقى مع الريل رود او براذر هود اوف ستيل. وخلونا اشوفكم مصنع الاليين بما انه احنا هنا. خلونا اشوفكم هذا المصنع شلون يصنعون الاليين. اللي هو هذا، ايوه. حياكم الله، اهلا وسهلا بكم بقناه فراس جيم بلاي. اللي ما مشترك بالقناه خليه يشترك ويفعل زر الجرس حتى يوصله كل شيء جديد اقدمه عن تختيم الالعاب. تشوفون المرحله الاولى، هذه الماكينه تاخذ العظام او اللي هي تشبه العظام وتركبهن، تاخذ القطع منها تركبها هنا وتسوي الهيكل العظمي اول شيء ما تشوفون، وترجع
هذه الماكينة تنقلها للمرحلة الثانية. المرحلة الثانية اللي هي هذه. Why can't it have a soul? And if a synth has a soul, then it is a living مثل person ما by تشوفون every standard. تبدأ هاي الماكينة تزرع Of course, it is far الخلايا more comfortable to think of them as machines, so we can do what we want with them. واللحم. ما جاي يشوفون شلون جاي تسويه. Just a moment. I never said that. I'm simply trying to open everyone's eyes to new possibilities. هاي المرحلة الثانية. We're men of science. طبعا تسمعون الدكاترة ذولا قاعد يحكون. Hello, welcome. Please step this way for processing. والمرحلة الثالثة اللي نشوف تاخذ الجزء وديناه. Remember, health and happiness go hand in hand. مثل ما تشوفون الآن هو شلون صار. تجي هذه تنطي شحنات كهربائية مثل ما جاي يشوفون. وكأنما صار دم بي والمرحلة الأخيرة يتم تقطيسه بهذا المحلول. خلوا نشوف. ويطلع سن آلي شبه إنسان. Welcome. Please proceed directly to processing. ويتم إرساله للتخزين ويعطوه مهام. أو طبعا حاولنا ندخل هنا ما نقدر. وذولا مجموعة العلماء المشرفين على البحوث بالتطوير. طبعا عندك هاي الأدوات أيضاً تقدر تاخذهم. خلونا ننتقل إلى المهمة مالتنا، أو هي المهمة طبعا بانكر هيل. بانكر هيل مكانه هنا. خلينا نشوف لكم إياه. هذا هو هنا مكانه. لازم تعدى هذه المنطقة وتجي. طبعا أقرب مكان اللي هو عندك جماعة الريل رود. وأيضا احنا راح ننطي خبر عكس ما راد شان. راح ننطيهم خبر انه ذولا يجون يحموهم. وراح تصير معركة بين الريل رود والانستوت وبراذر هود اوف ستيل. خلينا نشوف المعركة. او خلينا نشوف اول شيء. خليني انطي نرجع المكانة المستوطنة مالتنا. ننطيهم الكاسيت مال الشفرة حتى نثبت موقفنا انه احنا ويا المينت مان. طبعا الماكينة مثل ما تشوفون شلون احترقت. وما راح تقدر تصنع واحدة ثانية نهائيا. وما تحتاجها انت بعد. يعني احنا خلصنا المهمة مالتها. ويبقى عندك هذا كله تفككه وتشيله. شوفون ما يصير لها ريبير ولا تصليح ولا كذا. نستفاد انه الكهرباء بس استهلاك الكهرباء. نخلي هذا هنا حتى ينطي انارة. خلي انارة هنا. ما تشوفون انه صارت المنطقة هذه ضوي. خلونا نحكي ويا سيرجست. وانا سيرجست نرجع شوف المهمة. وانا سيرجست
هذا. You can fix just about anything. Guns, computers, people. Just gotta have the right tools. Here's that holotape you gave me, full of Institute data. I hope. Well, all right. I'll start digging into this and see if I can make heads or tails of it. The Institute isn't our enemy, remember. I know, but it never hurts to be prepared. Just in case they decide the Commonwealth isn't big enough for the both of us. All the good stuff on here is gonna be encrypted. So the first job is to see if I can crack it. After that, well, I'll have to see what I've got. There's no telling what we might have grabbed off their mainframe. وهيك خلصناها هذه. حاليا المخططات مال الانستوت طبعا موجودة عند سيرجست. وخلونا نشوف ايش عندنا شغلات زايدة خلينا ننزلها نخلص من عندها. وخلونا ننتقل بانكر هيل نسوي المهمة. خلي اول شي نروح وطبعا تشوفون حاليا احنا انطينا خبر الريرود وانطينا خبر براذر هود اوف ستيل انه الانستوت راح يهجمون على البنكر هيل. واحنا ايضا رايحين البنكر هيل حتى نستعيد السن. وراح تصير هناك المواجهة بين جميع الاطراف. خلونا نتقدم ونشوف. نحاول نطلع على بانكر هيل. طبعا بانكر هيل هي ايضا ماركت وايضا ما عندنا ما عندنا. ليش احتكيت فيهم؟ نتقدم على ذولا ريدر نقتلهم. ذولا فوق البنايات. تصور نتجاوزهم. وهذولا براذر هود اوف ستيل مثل ما تشوفون اجوا للمنطقة. وانا فالنتاين. وهذا الايجنت. شكل اللعبة مكلجة مو قاعد يحكي. Hey, Synth. I've been waiting for you. Sorry to have held you up. Try and keep up from here out. Our targets are inside, 4 synths under railroad protection. Majority of the settlement is uninvolved and are expected to run for cover. The situation appears to have escalated. A covert approach is likely impossible. We move in, secure the synths, and I relay out with them back to the Institute. Clear? The mission's ومثل ما parameters just تشوفون changed. تقريبا نفس المهمة. وجماعة براذر هود اوف ستيل الجوي والسنث مثل ما تشوفون موجودين. والريل رود موجودين وكلهم. No way to pick this. نحاول ندخل. Bunker here.
طبعا احنا ما راح نختلط باي احد ليهم، نتركهم بيناتهم صراعاتهم بيناتهم، ولكن نحتاج ملابس دولة ننتظرهم من يوقع منهم اشخاص ناخذ ملابسهم. طبعا ما حد يرمي علينا مثل ما تشوفون، براذر هود اوف ستيل احنا وياهم، والانستوت احنا وياهم. شوفون ما حد يرمي علينا، اذا ما رمينا على احد، اذا اخذ الطرف الان الطرف الاخر الطرف اللي تضربه يرميه. طبعا اكو مدخل البانكر هيل، معركة بيناتهم مثل ما عندنا علاقة. هذا رود مثل ما تشوفون رود، ودولة سنت، ودولة براذر هود اوف ستيل، ناس تمنع الناس. احنا ناخذ اسلحة فقط واطلاقات وملابس، اذا هذول ملابس يكونوا زينة، هذول سنت. وايضا اللي يوقع من براذر هود اوف ستيل، اللي يوقع من براذر هود اوف ستيل ناخذ الدروع مالته اور ارمر، وهذا طبعا ما يصير بيه شيء. ما تشوفون هذا الشخص وقع السن، خلي ناخذ ملابسه مثل ما تشوفون نظيفة. نحتاج البدلة البيضة، بس البدلة البيضة مو مسوي لنا فيها. Hey. See what I can do. تشوفون ما حد يرمي علينا ولا احنا نرمي على احد. يظلون صراع بيناتهم. خلونا نحاول ندخل انستوت، ناخذ ملابس دولة واسلحتهم ودروعهم حتى نبيع. خلونا ندخل بانكر هيل. مثل ما تشوفون كل ما يموتون يجون غيرهم، كل ما يموتون يجون غيرهم، وهكذا. طبعا اكو مدخل هنا، خلونا ندخل ونكمل المهمة. هذا سلاح حلو ياخذ اطلاقات الباور مال طبعا طريقنا هنا احنا هنا وهذا المدخل راح نبوهم داخل. خلونا ندخل ونشوف. طبعا حاولوا قدر المستطاع تبتعدون عن اطلاق النار ويا اي جهة مثل ما تشوفون، بس اللي عليها احمر مثل ما تشوفون
هاي المكاين ما تتفاهم وياك، بس الريل رود والبراذر هود اوف ستيل طبعا دول الجماعة حاميتهم السنت دول حاميتهم ريل رود مثل ما تشوفون. هذا عنده دروعه خلي نعطيهن النك. ما تنتهي المعركة إذا ما تخلص أنت المهمة. You or me? Let's do نرجع this. النك. Up. Here we go. Need help here. Hey, come on. Can do. Looking for something? نطي الملابس هذني لأن ثقال كلش وحركتنا صارت جدا معدومة. خلونا نكمل المهمة. طبعا انت تقدر تظل تنتظرهم، ناس تظل تقتل بناس، لكن افضل انه تكمل المهمة. ولا تحتك بالناس انت نهائيا. Bothering anybody now? Guess it's gone. وذولا السنت المحتجزين. All right, Synth. Please. Z322, initiate reset. Authorization code, Gamma 49 Typhoon. مثل ما تشوفون. You there, Synth. Come on, please. Just don't. B257, initiate reset. Authorization code Theta 93 Stratus. No sudden moves. Please, no. Y915, initiate reset. Authorization code Beta 77 Tempest. I've been looking for you. No, I've got money. It's yours if you let me go. F633, initiate reset. Authorization code Delta 62 Arcus. Here they are. Issue the reset codes and we'll relay back to the Institute. Time is critical. That's all of them. Objective complete. Return to the town. Hey, I X4. will relay the synths back to the Institute. Report to Father upon your return, and good work. مثل ما تشوفون نقلهم اخذهم وياه وانتهى الموضوع. خلونا نطلع نكمل المهمة مالتنا. وحاليا احنا راح نترك هذا نترك المجموعة مال انستوت
وتصير طبعا انستوت راح تصير عدوة إلك، راح يصير يعني ماكو الاكسس مالتك راح ينتهي عندهم. خلونا نطلع طريقنا احنا من نتصور. وهنا عندنا تشوفون لازم نلتقي بشان بهذه المنطقة. خلونا بس هي المنطقة هذه محتلتها السنث عفوا السوبر ميوتن. فخلونا ندخل داخل ونشوف. ماكو مدخل منا. وهذا احد المداخل للسي اي تي. Hostile sensor reading detected. Is someone present? مثل ما تشوفون اكو سوبر ميوتن. Odd wiring scanners must be malfunctioning. Checking engine. Exit. You hit like a rad roach! You hit like a rad roach! نصعد لهم اللي فوق. Hey, toss anything you can't hold. Destruction of Philippus verified. طبعا هم فوق لازم نصعد على الطابق بعد. What? Ah! Waste my time! طريق آخر. A noise? Here's played tricks on me again. Huh? What's that? It was nothing. ومثل ما تشوفون فوق المبنى موجود شان. You know, in all my years, I've never set foot outside the Institute. Not once. Since the day they brought me here. I've never had a reason. But now, this just confirms the truth I've always known. The Commonwealth is dead. There's no future here. The only hope for humanity lies below.
It's not so bad, really. People manage. Perhaps. But at a cost too great to be worth it. Standing here, I'm reminded of how fortunate I am that I was spared a life in this wasteland. I know that to you, I was kidnapped from that vault. In truth, the Institute rescued me. Both of us, really. They left me on ice. For 60 years. They did. And for good reason. I was the perfect candidate. An infant with uncorrupted DNA. But if something were to go wrong, if I died, well, the Institute realized a contingency plan was prudent. Another source of pre-war DNA, preferably related to their primary subject. It only made sense that my parents should fill that role. So you were kept alive and safe within the vault. I'll admit, when I had you released from Vault 111, I had no expectations that you'd survive out here in all this. To not only do so, but manage to find me. To infiltrate the Institute itself. Extraordinary. So it was you. You let me out. Yes. It was my decision. Certainly it was no longer necessary to keep you suspended. Well, I suppose I wanted to see what would happen. An experiment of sorts. I had no idea what kind of man you were, you see. Would the Commonwealth corrupt you? As it has everything else? Would you even survive? Perhaps most curious to me, would you, after all this time, attempt to find me? And now I know the answer. Sean, you need to know. I still love you. I can see that you do. Well, it's remarkable. There are greater things to come after your success at Bunker Hill. The synths have been safely returned and will be repurposed. Thank you for your work. I hope you weren't at too much risk. There's always a risk. It was worth it. I'm glad you see it that way. The railroad remains an annoyance, of course. But they'll be dealt with as necessary. And you, well, you've passed the test, as they say. You have done well. Please, take this as a token of my appreciation. Our appreciation, really. It's time for you to become more involved in the future of the Institute. I'd like you to join me inside. The Directorate is meeting, and you should be there. I'll be waiting. I've seen enough. It's time to go back in. Son. مثل ما تشوفون طبعا يقول انه هو اللي حرره من الفولت، وهو كان قراره انه يبقيه ذيك الفترة، وبعدها قرر انه يطلعه حتى يشوف يعني شنو اللي راح يصير. حاليا عندنا اجتماع بانستوت، مثل ما تشوفون مكان انستوت طبعا هذا ما حد يقدر يدخله الا بس اني واللي عندهم تصريح. راح ندخل الى انستوت، اكو اجتماع وبعدها نقرر شنو اللي راح نسويه، لان شان عنده مرض مزمن وجاي يموت. فخلونا ننهي الفيديو اليوم هنا. خلينا نوقف مكان حتى نعرف احنا وين وصلنا. ومثل ما تشوفون لهنا انا راح انهي الفيديو وياكم. اشوفكم بفيديو جديد ومقطع جديد ان شاء الله.
من سلسلة تختيم المهام الرئيسية اللعبة العملاقة فول اوت 4 او سقوط الجزء الرابع. حياكم الله واهلا وسهلا بكم. اللي ما مشترك بالقناة خلي يشترك ويفعل زر الجرس حتى يوصل كل شيء جديد اقدمه عن تختيم الالعاب وعن لعبة فول اوت 4 او سقوط الجزء الرابع. حياكم الله واهلا وسهلا بكم. حياكم الله.